مثلا بنقول bonjour، هيدي من عربية، bonsoir، au revoir، بنستعملهم كثير. بالسيارة في عندك vitesse، chambre à air، هيدي شو هيدي débrayage. débrayage. شو؟ Embrayage. Embrayage، برافو. فاذا هدول تركونا الفرنسيين لانه حكمونا 30 سنة. هلا في عندنا كمان في عندنا غير مفردات مثلا. يعني هل هناك بعض فيني اسال سؤال بس لو هو شو باكلك حيوان ولا؟ لا، شو باكلك حقير؟ شو هالحكي هذا؟ لا لا لحظة، شو هذا؟ مو جايب للمفردات هيدي، مو هي كلمات. عفوا مسيو حلاوي، بس لانه طلعوا معي لا شعوريا، انا طلعوا معي لا شعوريا، ما نحن لانه حكمونا السوريين 30 سنة. مزبوط. فتركونا شوية مفردات، يعني هول نحن معلقين براسنا بعدهم هلا، فطلعوا معي لا شعوريا عم بقول له للاخ هون مش قاصد انا، بس انه لك حيوان ولا؟ لا خلاص بقى، شو في غير هاي المفردة اللي عم تقولها؟ طبعا طبعا استاذ مثل شو هيك نورها؟ في كثير، مثل شو؟ في كثير، مثل عندك وطي بلورك ولا؟ ايه وقف على اليمين ولا؟ لا جاكر ولا حيوان ولا؟ بس افتح الصندوق ولا؟ معك سلاح بالصندوق ولا؟ وين الشباب؟ من وين الشباب؟ هاتوا الهواوي، اطلعوا هول المصطلحات، يعني هول عبر ال 30 سنة علقوا براسنا وبعدنا لمسنا. بس في عندك في اشياء ثانية مع حركات بالايدين كمان، مثل في اشياء مش مفهومه، مثل عندك مثلا شو؟ شو عم تعمل انت؟ شو هالحكي هذا؟